أي أسئلة تانية لأتسابونا؟ شكرا أتسابونا. أبونا عايز أسأل سؤال. البلاجية والقديس أغسطينوس، الكلام ده إيه علاقته بالكنيسة بتاعتنا؟ إحنا ما بنؤمنش بالبلاجية، مش بنؤمن بكل حاجة قالها القديس أغسطينوس، الكلام ده صحيح؟ أصل بلاجيوس الراهب ده كان مركز على العمل البشري في الخلاص، المجهود الشخصي في الخلاص، وده بيفقد جانب أساسي في الخلاص، أن الخلاص تم ليس بمجهودي الذاتي، ليس بأعمالي، لكن بالإيمان بدم المسيح. لأن لو كان الخلاص هيكمل بأعمال نسكية وتقوية من الإنسان، يبقى كان المسيح نزل وتجسد واتصلب ليه؟ فكان ده هو سبب الخلاف أو الصراع بين بلاجيوس وبين القديس أغسطينوس. ولكن بيظل كلام القديس بولس الرسول هو الفيصل. بيقول إذا كنا خلاصنا يعتمد على أعمالنا هنبقى مديونين، لأن مهما عملنا كل البر فلازم نقول إحنا عبيد بطالين، لأننا عملنا ما يجب علينا. فكان ده الفرق ما بين تعليم بلاجيوس وما بين كلام القديس أغسطينوس معه. ولكن في النهاية كان الخلاصة أنه النعمة الإلهية هي سبيل خلاص الإنسان، والنعمة الإلهية هي اللي بتعطي للجهاد البشري معناه. يعني زي موضوع الإيمان والأعمال، مين اللي بيخلص؟ الإيمان اللي بيخلصنا ولا الأعمال اللي هي هتخلصنا؟ هي الحقيقة دي قضية وهمية، يعني إحنا اختلقناها من عندنا. واللي يقرأ رسائل القديس بولس الرسول وخاصة رسالته لروميا وغلاطيا يلاقيه بيركز على أن الخلاص بالإيمان. اللي يقرأ رسالة القديس يعقوب يلاقي بيتكلم عن الخلاص بالأعمال، وكأن فيه تضاد بين التعليمين في حين أنهم تعليم واحد، أن الخلاص بالإيمان بدم المسيح على الصليب. الإيمان ده بيقود إلى أعمال، يعني إيماني بيظهر في أعمالي، فيبقى مفيش فرق أو مفيش خصام بين الإيمان والأعمال. لأن الأعمال لو كانت أعمال ناموسية يعني ملهاش علاقة بنعمة المسيح ودمه ما تخلص، إنما الأعمال كثمرة للإيمان بالمسيح هي اللي بتخلص. الخلاص هنا مش بسبب أعمال الإنسان، لكن بسبب أن أعماله هي ثمرة إيمانه بدم المسيح. نفس القضية دي بالضبط هي القضية اللي كانت بين بلاجيوس وبين القديس أغسطينوس. عشان كده الفكر الأرثوذكسي بيؤكد على دور النعمة، نعمة المسيح، واشتراك هذه النعمة مع إرادة الإنسان في تكميل خلاصه. إرادة الإنسان مش لأنه هو بعمله بيخلص، زي ما احنا بنقول في الكنيسة وبأعمالي ليس لي خلاص، لكن لأن عملي هو بسبب إيماني بالمسيح اللي أنتج فيا، أثمر فيا هذه الأعمال الصالحة. أرني إيمانك بدون أعمالك وأنا أريك بإيماني أعمالي. ده اللي قاله القديس يعقوب الرسول. كلام رائع أتسابونا. Thank you so much. واضح جدا. Thank you. شكرا جزيلا، تصبحوا على خير.